المضحك أيضا حتى أبين لكم شلون القصة قصة بيع بلد. أنا ما أفهم، أنت تبي تبيع الناقلات، طيب ليش تبي تبيع البي آي سي شركة البتروكيماويات؟ ليش؟ تعلن عن نيتك بيعها وتخصيصها، وفي ذات الوقت يعلن قياديي القطاع النفطي بأن بفترة الإضراب العاملين وموظفي القطاع النفطي ال3 أيام من قلص هامش الخسائر من تصدير النفط الخام هي المشتقات النفطية من المصافي والبتروكيماويات. يعني بمعنى أصح كانت هي المنقذ للاقتصاد الوطني إن تجردنا من المطالب المستحقة للعمال، المنقذ للمنتج الوطني في ذيك الفترة، فترة ال3 أيام فقط، واللي قلصت هامش الخسائر. ليش تبي تبيعها؟ اعطوني مبرر واحد. أنا أفهم عندما تكون هناك شركات لديها خسائر تشكل عليك عبء تبيعها، لكن شركات مربحة وشركات ملتصقة التصاق كامل باقتصادك وبأمنك الاقتصادي والوطني تعرضها للبيع على مستثمرين أجانب ولا كويتيين، لا هذه ما أفهمها غير أنها بيع بلد، بيع بلد وبشكل صريح. لذلك أنا قلت هذه الوثيقة، لا هذه وثيقة إعلان نوايا لبيع القطاع العام للقطاع الخاص، لا أكثر ولا أقل.